شادني والعصب جي عندي يقول لي مالك معصب. انا نقول له عصب، مالك معصب؟ مالو؟ مالي انا معصبه؟ علاش؟ بغيت نغوت، بغيت نغوت. انا معصب، شي حاجة معصب، ما عرفتش شنو هي معصبه. اللي معصبني ما عرفتش اللي معصبني، شي حاجة معصباني، شي حاجه. ما كتضحكيش، ما تضحكوش، ما تضحكوش، انا معصبه. ملي كنتحسن عباده شنو خصني نغوت، ملي كيعجبني ندير بغيت نعضك انتيا، بغيت نعضك. شيتا وديال هذا الفيديو راه واحد العالم قال لي قرا 20 عام على العيالات ولحد الان مازال ما فهم فيهم التوزه، وانت باغي تفهمو، اش هو بغيت تفهم؟ شوف شوف، répète répète، ok، répète répète. أشهد، أشهد، أشهد أن لا إله إلا الله الله. متجاوز العقل. عرفتش اش بغيت نقول، اش بغيت نقول، اش بغيتيني نقول؟ اللي كتشوف اش بغيتيني نقول؟ سلام. والله الا عرفت ديما كنفكر نخرج ندير sport ما كنلقاش معاه من. اشنو سميتك؟ سميتي نور الدين. وانا سميتي زهيره. مشرفين. قول لي، قول لي شويه. نعم، أختي، نعم. مرة مرة بقى تخرج دير معايا sport، انا راه بغيت نضعف، خاصني يشجعني ومزوج اخويا. اختي شكون جاب انا هضره باش نعرفك انا فين؟ لا شوف، انا خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا والله. عندك الصح. وانت شوف، وراه غدي فيا الاجر، انا غليظة وخصني نضعف. اييه. انت شوف اخويا، خويا. القضية هي اللي غتولي في 2050 بالضبط. عرفتوا علاش؟ حيت كثروا والله سيدي لا كثروا بالله، واصلا الرجال ما بقاوش الزواج حاليا، صافي ما بغاوش الزواج حاليا، يعني صافي غتكثر هاد الدائرة من هنا ل 2025 الا ما نقاردوش. يمكن لك تحيد الانسان بلا ما تبلوكيه، خليه كيشوف فيك من بعيد. الانتقام هو انه يبقى يشوف، ماشي يشوف نبلوكي. فيك ولكن يقول كنت كنقدر نهضر معاها mais دابا غنبقى نشوف فيها غير من بعيد. OK. تحية لكاع الناس اللي حيت من حياتي، راكم كتشوفوني وكنشوفكم كتشوفوني. فعلا فعلا يمكن تحيد الانسان بلا ما تبلوكي صراحة لله، يعني علاش غتبلوكي اصلا؟ ما غتجمعش معاه، ما تجمعش، يعني كون طبيعي مع راسك، ما غنجمع. وكاين اللي كيقتلوني انا بزاف، هما اللي كيحيدوا هذيك ديال ديك الخضرة اللي كتكون انا راه انه داخل اونلاين، علاش غتحيدوهم انت؟ ما بيجيش تهضر معايا، ما تهضرش معايا السي، صافي ما تهضرش معايا، علاش غتحيدها؟ زعما راه انا ما نشوفش خدام online، logique ما كاينش والله. السن ديالك بالمقلوب شحال؟ 5 سنين. ويلي على لا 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 بصح علاش؟ 5 سنين يعني 50 عام. السن ديالك 50 عام. 50 عام. تبارك الله، الله يحفظك. امين. يا ربي انا بغيت ندعي يا ربي منين نوصل ل 50 نكون بحالك. لا راه باينة فيك 50 دابا. هو العبد راه ضحكني في الاخر، ولكن صراحة راه ما بايناش فيها 50 عام اصاحبي بزاف. ولكن هي شوف تيقني الفلوس كدير اي حاجة، و يعني تقدر تكون دارت عملية تجميل ما عرفتش، على الاقل 50 عام راه كاين هاد الناس اللي كيكون عندهم هاد الظاهرة هادي، لكن هادي كنظن انها دارت عملية تجميل.